Bienvenue à la chaîne Astrop OFPPT. أهلا وسهلا بك إلى قناة أفروخ OFPPT. السلام عليكم. اليوم غندوز تصحيح ديال مثال واحد آخر ديال امتحانات آخر السنة الدراسية بالنسبة للبكالوريا المهنية سلك المحاسبة. بالنسبة لهذا الامتحان فهو امتحان تجريبي، يعني ماشي امتحان رسمي، ولكن الناس اللي داروا عطاو على أساس أنه نموذج من امتحان اللي غدوزوه في يوليوز 2020. إلا خدينا الدوسي ديال لي بيدجي أولا الميزانية، عطاتكم هنا واحد لونتربريز سميتها بدر. بالنسبة لهاد لونتربريز عطاتكم البيلون ديال خرج العام اللي فات، وطالبة منكم أنكم تقادو ليها لي بريفيزيون أولا التوقعات بالنسبة ل3 شهور الأولى ديال 2019. إذا مشينا للتفاصيل، أول حاجة تعطاتكم هنا هي لو بيلون au 31/12/2018. عطاكم لنا البيلون في الآخر ديال شهر 12 2013. من بعد هاد البيلون هنا غتلقاو مجموعة من المعلومات اللي عندها علاقة بهاد البيلون. شنو هما العناصر ديال هاد البيلون؟ عندكم لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، لي زيموبيليزاسيون فينانسيير، عندكم les stocks de marchandises, fournisseurs avancés à compte, clients et comptes rattachés, état débiteur, la banque. بالنسبة la partie passive فيها le capital social, les réserves, le résultat, les fournisseurs, les organismes sociaux. Voilà donc العناصر ديال هاد البيلون. هنا كاين بعض العناصر عطاو عليهم دي زانفورماسيون كومبليمونتير أو مجموعة من المعلومات اللي خاصكم تردوا لهم البال. عندكم هنا معلومة واحد بالنسبة لهذه هي كليون اي كونت راتاشي، يعني لي كريونس ديال لونتربريز. اش قال لكم على هاد التوتال اللي هو شحال؟ 1,200,000 درهم. هاد 1,200,000 درهم غتخلصوها بهاد الطريقة. عندكم ثلث في جونفيي، ثلث في فيفريي، والباقي في مارس. إلا حيدنا الثلث وحيدنا الثلث كيبقى شحال؟ كيبقى ثلث واحد آخر، وهذا غتخلصوه في مارس. بالنسبة للمعلومة الثانية، المعلومة الثانية اللي هي إيطا ديبيتور، اش فيها بالضبط؟ قال لكم راه فيها كريدي دو تي في. اشنو هو كريدي تي في؟ يعني تي في نتوما كتسالوها للدولة. كريدي تي في معنيتو تي في اللي كتسالو نتوما للدولة. إلا خدينا المعلومة رقم 3 بالنسبة لهذه فيها لي فورنيسور، المجموع هو 176,000 درهم. بالنسبة لهذا المجموع، هذا المجموع بان لكم غتخلصوه في شهر 3 في مارس، غتخلصوه في شهر 3. إذا خدينا المعلومة 4 التوتال هو 160,000 درهم، وهذا التوتال غتخلصوه في شهر 1 2019. هذا بالنسبة للعناصر ديال البيلون. بالنسبة للتمارين ديال لي بودجي كيعطيونا
كمعلومات إضافية كيعطيونا داكشي اللي غدير لونتربريز فاش في الشهورة ديال 2019 يعني ديال ليكزارسيس جديد. بالنسبة لهاد ليزانفورماسيون كومبليمونتير عندكم هنا أول حاجة هما دي بريفيزيون دي فونت. لي بريفيزيون دي فونت يعني التوقعات ديال المبيعات. لونتربريز عطاتكم بالنسبة للتوقعات ديالها ديال المبيعات ولا ديال لي فونت. هنا لاحظوا كاين هنا اور تاكس عطاتكم هاد لي مونطون. جونفيي فيه هاد التوتال 200,000 درهم 280,000 درهم. شهر جوج فيه هاد التوتال وشهر ثلاثة فيه هاد التوتال. مزيان. دابا بالنسبة الطريقة باش غتشدو هاد العناصر ديالها عندكم هنا قال لكم لي كليون il règle 70% au comptant مزيان و 30% اللي بقات بموا سويبا. مثلا شهر واحد الفاكتورة ديالو غتردوها تي تي سي أول مرحلة، والمرحلة الثانية غديرو 70% غتخلصوها في شهر واحد و 30% غتخلصوها في شهر جوج. وكتبقاو غاديين بهاد الطريقة بالنسبة للعناصر الأخرى. هذا بالنسبة للبودجي دي فونت. إلا مشينا ليطاب الأخرى عندكم هنا لي بريفيزيون دي شارج. بالنسبة لهاد لي شارج، لا شارج الأولى اللي عطاوكم هي لي زاشا. هانتوما لي زاشا عطاوهم لكم أور تاكس. مزيان. لي زاشا ديال شهر واحد ديال شهر جوج وديال شهر ثلاثة. بالنسبة لهاد لي زاشا إمتى غتخلصوهم؟ شوفو هنا عطاوكم 40% غتخلصوها أو كونطون بطبيعة الحال إلا رديتوهم تي تي سي، و 60% ياك لو موا سويفون يعني الشهر اللي تابعو. مثلا 120,000 غتردوها تي تي سي، من بعد غضربوها في 40% بالنسبة لشهر واحد و 60% بالنسبة للشهر اللي تابع شهر واحد اللي هو شهر جوج. ولي فاكتور الآخرين تا هما بنفس الطريقة. إلا خدينا لي زوطخ شارج، بالنسبة لي زوطخ شارج عطاوكم تا هما هاد لي مونطون أولا هاد المبالغ، وهاد لي مونطون عطاوهم أور تاكس. وبالنسبة للطريقة ديال الخلاص ديالهم هانتوما وقال لكم لي زوطخ شارج إكسترن ils sont payables le même mois de leurs engagements. يعني اش؟ هاد المونطون هذا اللي عندكم هنا 14,000 وإلا لاحظتو كيبقى نفس المونطون بالنسبة للشهور كاملين. هاد المونطون أول حاجة غتردوه تي تي سي، ومن بعد غتخلصوه في كل شهر ديال الفاكتورة ديالو. يعني 14,000 إلا رديتوها تي تي سي راه غتخلصوها في شهر واحد، مكاينش ديكالاج ياك. قال لكم ils sont payables le même mois يعني كيبقاو في نفس الشهر. ناخد داكشي اللي بقى من المعلومات الإضافية أولا لي زانفورماسيون كومبليمونتير. قال لكم l'entreprise est soumise en matière de TVA au régime d'encaissement. شنو هو الريجيم اللي خدامين به بالنسبة لا TVA؟ هو لو ريجيم اونكيسمون. شنو هو ريجيم اونكيسمون؟ يعني اش؟ توتال اللي بعتوه في هاد الشهر هو اللي كتطبقو عليه TVA. مزيان. نعاود شنو هو ريجيم اونكيسمون؟ داكشي اللي خديتوه غيالمون ياك
في لي برودوي ديالكم هاد الشهر هو اللي كتطبقوا عليه تي ماشي التوتال ديال الفاكتورة. إلا درتو التوتال ديال الفاكتورة يعني اش؟ هذا كنسميوه لو ريجيم دي ديبي أولا لو ريجيم فاكتوراسيون. صافي. دابا حنا اش كيهمنا هنا؟ توتال مثلا ديال لي فونت، توتال ديال لي فونت اللي حصلتو عليه اللي شديتوه أولا اللي تخلصتو فيه هاد الشهر هو اللي كتطبقوا عليه تي. اشنو هو لوطو اللي غتخدمو به في هاد التمرين؟ هو 20%. بالنسبة لي صالير عطاكم لا شارج الأخرى اللي هي لي صالير فيها في المجموع 80,000 درهم، وهاد لي صالير كتخلصوهم في الآخر ديال كل شهر، يعني في نفس الشهر. مثلا الصالير ديال شهر واحد خاصكم تخلصوه في شهر واحد، الصالير ديال شهر جوج تا هو في شهر جوج. مزيان. كيبقى لي شارج سوسيال. لي شارج سوسيال عندهم علاقة بلي صالير، ونعطوكم راه كيساويو 30% ديال لي صالير نت اللي تعطاكم قبل. وبالنسبة للبيمون انت كتخلصو هاد لي شارج سوسيال، لي شارج سوسيال كتخلصوهم في الشهر اللي تابع لي صالير تو سامبلومون. إلا خلصتو الصالير واحد المستخدم واحد الشهر، مزيان، لي شارج سوسيال أولا لي شارج ديال السي ان اس اس خاصهم يتفيرساو في الشهر الجاي. وهذه قاعدة عامة كاينة في الواقع أصلا. ديما كاين ديكالاج ديال شهر ما بين الشهر اللي خلصتو فيه لي صالير والشهر اللي خلصتو فيه لي شارج سوسيال ديال لومبلويي أولا المستخدم. مزيان. دونك هادو هما لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عطاكم في هاد التمرين. دابا شنو هو اش اللي يطلب منكم؟ أول حاجة يطلب منكم البيدجي ديال لي زونكيسمون، البيدجي ديال الديكيسمون، والبيدجي جينيرال دو لا تريزوري. فوالا البيدجي دو لا تريزوري. هادو هما ياك العناصر اللي مطلوبين منكم في هاد التمرين. ندوزو دابا للتصحيح ديال هاد الامتحان اللي قلنا هو امتحان تجريبي ديال البكالوريا المهنية صيغة المحاسبة دورة 2020. بالنسبة أول حاجة كتبداو بها في لي بيدجي هما لي زونكيسمون، من بعد كدوزو لي ديكيسمون، من بعد كديرو لا تريزوري ديالكم. أول أونكيسمون كنخدمو هو لي فونت. بالنسبة لي فونت عندكم في العناصر ديال التمرين إلا لاحظتو هنا لي زانفورماسيون كومبليمونتير عندنا لي فونت، هادو راه شرحتهم في الأول ديال هاد الفيديو. بالنسبة للخلاص ديالهم هو راه تعطاكم هنا، ولكن واحد الحاجة أخرى خاصكم تردو ليها البال هما داكشي اللي باقي كتسالوه في البيرو القديم، يعني لي كليون اي كونت غاتاشي. بالنسبة لي كليون اي كونت غاتاشي اللي عندكم هنا، المجموع اللي تعطاكم هو 1,200,000 درهم. بالنسبة للخلاص ديالو قال لكم هنا عندكم الثلث في جونفيي، الثلث في فيفريي، والباقي في مارس. يلا نحاولو نطبقو هادشي في التمرين ديالنا. قلنا المجموع هو 1,200,000 درهم، ها هو المجموع ديالكم 1,200,000 درهم. بالنسبة لهذا المجموع إلا قسمناه على 3، ها هو الثلث في شهر واحد ياك كيعطينا 400,000 درهم، الثلث في شهر 2 كيعطيكم 400,000 درهم، والثلث في شهر 3 كيعطيكم 400,000 درهم. هذا بالنسبة للعناصر ديال البيرو القديم. مزيان. دونك قلنا أول حاجة كديروها هي كتحيدو عليكم
البيلون القديم، يعني داكشي اللي باقي كتسالوه نتوما الكليان اولا لي كليون خاصكم تشدوه. من بعد كدوزو لي فونت جداد. بالنسبه لي فونت جداد نرجع لهادو، قلنا بالنسبه لهاد لي فونت جداد عندكم في جونفيي عندكم هاد الطوطال 280,000 درهم، خاصكم تردوه تي تي سي. نشوفو شحال عطانا. 280,000 درهم مضروبة في 1.2 غتعطينا 336,000 درهم. هذا بالنسبة للمونطون الأول أو المبلغ الأول. المبلغ الثاني اللي هو ديال شهر جوج فيه 320,000 درهم. إلا رديناه تي تي سي ها هو 320,000 درهم مضروبة في 1.2 غتعطيكم 384,000 درهم. ناخد شهر ثلاثة. شهر ثلاثة عندكم 360,000 درهم. 360,000 درهم بنفس الطريقة غضربوها في 1.2 حيتاش عندنا 20% ديال التيفيا غتعطيكم 432,000 درهم. هذا بالنسبة للمبالغ أولا لي مونطون اللي خاصكم تحطوه هنا في البيدجي دي فونت. دابا خاصنا الخلاص ديالها. اش قال لكم هنا؟ لي كليون غايل 70% أو كونطون، عندكم هنا 70% أو كونطون و 30% لو موا سويفون، فوالا 30% لو موا سويفون. نعاود قلنا 70% أو كونطون، يعني إلا درتو واحد لافونت درتوها في شهر واحد 70% خاصكم فوالا تشدوها في شهر واحد. وبالنسبة الباقي اللي هو 30% غتشدوه في شهر جوج. ناخد دابا الطابلو ديالي. هانتوما ناخد شهر واحد عندكم 70%، 336,000 ضربوها في 70% غتعطيكم 235,200. إذا ضربتوها في 30% اللي بقات غتعطيكم 100,800. الفاكتورة الثانية اللي هي 384,000 درهم، هذه الفاكتورة ديالها شهر فيفريي. ياك فين هو فيفريي؟ فيفريي راه هو هذا، فيفريي هو هذا. ياك فين كيتلاقى؟ ها هما هذا هو أو كونطون. مزيان، قلنا الفاكتورة ديال شهر جوج هي هذه. أو كونطون يعني 70%، 70% هي كاينة في شهر جوج. اش اللي كيبقى؟ كيبقى 30%، 30% هي مشات لشهر ثلاثة. هذا بالنسبة للفاكتورة ديال شهر جوج. إلا مشينا شهر ثلاثة بنفس الطريقة عندكم هنا 432,000 في المجموع اللي هو ديال شهر ثلاثة. مزيان، اش عندنا؟ شهر ثلاثة يعني أو كونطون ها هو كاين. فين غنديرو 70%؟ غنديروها هنا، هذه هي 70% و 30% فين مشات؟ 30% غتمشي لهادي، غتمشي للبيلون. مزيان، ولكن حنايا بالنسبة للبيلون بريفيزيونيل سي بي سي بريفيزيونيل ممطلوبينش. هادشي علاش إلا لاحظتو هاد لي كاز ياك راه مغنديرش لي مونطون ديالهم أولا القيم اللي غيكونو. هذه المرحلة الأولى ديال لو رومبليساج دو تابلو دي زونكيسمون دي فونت. المرحلة الثانية هي تحسبوا التوتال. هاد التوتال منين نجمعو؟ هو المجموع ديال هاد الجوج. مزيان، ندوزو التوتال الآخر. التوتال الآخر هو هذا، منين جبناه المجموع ديال هاد الثلاثة. إلا خدينا التوتال اللي تابعو هو هذا، منين جبناه كنجمعو هاد لي فالور اللي كاينين. هادي قلنا المرحلة ديال اللي كنحسبو فيها لو توتال دي زونكيسمون. اش كيبقى دابا؟ تي في فاكتوري. بالنسبة لتي في فاكتوري كنا شفنا في العناصر ديال التمرين اش قالوا على تي في فاكتوري. عندكم لوطو ديال تي في كيساوي 20%، و لو ريجيم اللي خدامين به هو ريجيم اونكيسمون. مزيان، دابا نرجعو للتمرين. اش قلنا؟ لو ريجيم هو لو ريجيم اونكيسمون، و لوطو اللي خدامين به هو
20%. إذا قلنا لو ريجيم أون بيسمون خاصنا نخدمو على هادو، مزيان. لو ريجيم أون بيسمون خاصنا نخدمو على هاد لي توطو، ياك التوطال ديال واحد، التوطال ديال جوج، والتوطال ديال ثلاثة. باش نلقاو التيفايا خاصنا نقسمو على 1.2 ونضربو في 0.2. باش تبسطو عليكم لي كالكول، باش كنديرو كنقسمو هذا على 6 وكيعطينا تيفايا، مزيان. إلا خدينا التوطال الثاني هاد 769,600 غتقسموها على 6 غتعطيكم 128,266.67. إلا خدينا المونطون الثالث اللي هو هاد التوطال حتى هو غتقسموه على 6 غيعطيكم هاد التيفايا فاكتور. إذا هادو هما العناصر ديال لو بودجي دي زونكيسمون دي فونت. ندوزو الطابلو ديال لي ديكيسمون دي زاشا. فوالا بالنسبة لي زاشا كيما درنا في لي فونت، أول حاجة غتبداو بها هي البيلون القديم. نشوفو البيلون القديم ديالنا اش فيه بالضبط اللي عندو علاقة بلي زاشا. عندكم فورنيسور، اللي هو هاد المعلومات ثلاثة، ياك ناخدو التوطال اللي هو 176,000 درهم. بالنسبة لهاد التوطال نمشيو للمعلومات الإضافية. عندكم بيابل أو مارس، هاد 176,000 درهم كاملة غتخلصوها في شهر 3. نحلو دابا التمرين ديالنا، هاهي 176,000 إمتى خلصناها فاش؟ في شهر 3. نتوما غتلاحظو راه كتبت هنا 100%، مزيان. دابا ناخدو الفاكتورات جداد هما هادو، ياك نشوفو بالنسبة للتمرين. هانتوما عندنا لي زاشا هما هادو، ياك لي زاشا اور تاكس ديال شهر 1 شهر 2 وشهر 3، ياك نشوفو 120,000 ديال شهر 1 شحال غتعطينا؟ 120,000 ديال شهر 1 إلا رديناها تي تي سي غتعطينا 144,000. شهر 2 عندنا 160,000 هاهي غتلاحظوها هنا. إلا ضربناها في 1.2 غتعطينا 192,000 تي تي سي. وإلا مشينا شهر 3 عندكم هنا 180,000 إلا ضربتوها في 1.2 غتعطيكم 216,000. هذا بالنسبة لي فاكتور اللي عمرنا في هاد الشهور. دابا إمتى غنخلصوهم؟ فوالا إلا دزنا لهادو، هانتوما شوفو لي ديلي دو ريغلومون دي زاشا. إمتى غتخلصو هاد لي زاشا؟ عندكم 40% في نفس الشهر وعندكم 60% في الشهر اللي تابعو. يلا نطبقو هادشي في التمرين. درنا 40% 60%. هانتوما الفاكتورة ديال شهر 1 ها 40% في شهر 1 و60% في شهر 2. الفاكتورة ديال شهر 2 عندكم 40% في شهر 2 والباقي اللي هو 60% في شهر 3. الفاكتورة ديال شهر 3 فيها 216,000، 40% في شهر 3 والباقي راه غيمشي للبيلون، والبيلون هو شهر 4. وهنا في هاد التمرين أولا في هاد إكزارسيس كونطابل معندناش شهر 4 في العناصر أولا في الشهورة ديالو، مزيان. دونك هانتوما دابا راه طبقتو القاعدة ديال 40% أو كونطون و 60% الشهر الجاي، طبقتوها على الفاكتورات كاملين، الفاكتورة ديال شهر 1 ديال شهر 2 وديال شهر 3. ندوز دابا ليطاب الأخرى. عندكم التوطال، هاد التوطال غيعطيكم هذا، مزيان. بالنسبة لشهر 1 شهر 2 غتجمعو هادو غيعطيكم هاد التوطال. شهر 3 غتجمعو هادو غيعطيكم هاد التوطال، مزيان. وهانتوما حسبتو التوطال ديال كل شهر، يعني التوطال اللي خلصتوه في لي زاشا ديالكم كل شهر.
بالنسبة للمرحلة ديال تيفايا كتاخدو هاد التوتال كتقسمو على 6 كيعطيكم تيفايا. حيتاش علاش؟ قلنا بلي لوطو ديال تيفايا ديما 20% في لي زوبيراسيون كاملين. ناخدو التوتال الثاني وكنقسمو على 6، ناخدو التوتال ديال شهر 3 وكنقسمو على 6 وكيعطينا التيفايا ديال كل شهر. هذا بالنسبة لي زاشار. ندوز لي زوطخ شارج. بالنسبة لي زوطخ شارج نشوفو ديما البيرو القديم اشنو هما العناصر اللي عندنا فيهم لي زوطخ شارج. غتلاحظوا هنا كاين لي زورغانيزم سوسيو. التوتال اللي عطاونا هو 160 ألف درهم. إلا مشينا لربعة، هانتوما المعلومة 4 فيها هاد لي زورغانيزم سوسيو امتى كتخلصوهم، او هاد لاشارج امتى كتخلصوها، او لا ديت كتخلصوها في اش؟ شهر 1 جونفي. هي مكتوبة هنا. يلا ناخد دابا 160 ألف درهم ديال لي زورغانيزم سوسيو. ها هي خلصناها في شهر 1. مزيان. نشوف دابا لي شارج جداد. بالنسبة لي شارج جداد عندكم لي صالير شحال هما أو شحال القيمة ديالهم؟ 80 ألف درهم ياك. وانت غتخلصوهم لو موا ميم، يعني نفس الشهر. نعاود لي صالير التوتال ديالهم هو 80 ألف درهم وكنخلصوهم ياك في الآخر ديال الشهر ديالو. هاهما لي صالير 80 ألف درهم كل شهر. وإلا لاحظتو هنا شهر 1 خلصنا الصالير ديالو، شهر 2 خلصنا الصالير ديالو، وشهر 3 خلصنا الصالير ديالو وفوطو، يعني في نفس الشهر. ندوز العناصر اللي كيكونوا بعلاقة مع لي صالير هما لي شارج سوسيال. شحال عطاونا على لي شارج سوسيال؟ قالوا لنا كيساوي 30%. ها هي مكتوبة هنا 30% ديال اش؟ ديال لي صالير نات. 30% ديال لي صالير نات يعني اش؟ غتاخدو لي صالير نات اللي هما 80 ألف درهم وغتضربوهم في 30% وغيعطيكم لي شارج سوسيال. امتى غتخلصوهم؟ لو موا سويفون. وهذه قاعدة عادية في لي زونتربريز. ديما الصالير كيخلصوه في آخر الشهر ولي شارج سوسيال ياك كيتفيرساو أولا كيخلصوهم في الشهر اللي تابع هذاك الصالير. ندوزو التصحيح. عندنا بالنسبة لهادو لي شارج سوسيال قلنا اش كيساويو لي صالير نات مضروبين في 30%. عندكم 80 ألف غضربوها في 30% غتعطيكم 24 ألف. هانتوما غتلاحظو هاد 80 ألف ديال شهر 1 هذا شارج سوسيال ديالو غنخلصوها في شهر 2. 80 ألف ديال شهر 2 لا شارج سوسيال ديالها هي خلصناها في شهر 3. و 80 ألف ديال شهر 3 لا شارج سوسيال خاصها تمشي لهنا. مزيان، خاصها تكون في هاد الخانة هادي. مزيان. غير حنايا ما عمرناش البيلون حيتاش ما مطلوبش في التمرين ديالنا. ندوز لي شارج الاخرين. عندنا هنا واحد لانفورماسيون اخرى فيها لي زوطخ شارج اكسترن سون بيابل لو موا ميم دو لوغ زونغاجمون. فوالا دونك بالنسبه لي زوطخ شارج كتحسبوهم ياك. هنا راه عطاوهم لكم اور تاكس خاصكم تردوهم تي تي سي. هذا 14000 خاصني نردها تي تي سي، هذه حتى هي تي تي سي وهذه حتى هي تي تي سي. مزيان. هادو قلنا كنسميوهم لي زوطخ شارج اور تاكس. يلا بالنسبة للتصحيح عندكم شحال قلنا 14000 اور تاكس كنضربوها في 1.2 غتعطينا 16800. شنو قلنا على الخلاص ديالو؟ نعاود قلنا بالنسبة لي زوطخ شارج ils sont payables le mois même ou bien le même mois de leurs engagements. هي 16800 اللي هي 14000 نضربو في 1.2 ديال شهر 1 كتخلصوها في شهر 1، شهر 2 كتخلصوها في شهر 2 وشهر 3 حتى هي كتخلصوها في شهر 3.
يعني كل اوتر شارج كتخلصوها في الشهر ديالها. بالنسبه للتوتال دي كيسمون ديال كل شهر هادو كيعطيوكم هاد المجموع. بالنسبه لهاد العناصر هادو كيعطيوكم هاد المجموع. بالنسبه لهاد العناصر كيعطيوكم هاد المجموع، يعني كل شهر كتجمعوا ليه التوتال اللي خلصتوه في لي زوطخ شارج. كتجي التي في. بالنسبه للتي في في لي زوطخ شارج ردوا البال واحد الحاجه، راه ماشي كلشي عليه تي في مزيان. هانتوما لي دات سوسيال، لي دات دي زورغانيزم سوسيو واش فيهم تي في؟ لا. لي صالير تا هو لا ياك، لي شارج سوسيال تا هو لا، اوتخ شارج تي تي سي مزيان. دونك هذا فيه تي في. يعني الا بغينا نحسبو تي في غناخدو هذا، اش قالوا لنا على التي في فيها 20% ياك، يعني هذا غنقسمو على 6 غيعطينا هاد القيمه هادي 16800 قسموه على 6 غتعطيكم 2800. نفس الطريقه بالنسبه للشهر اللي تابعو اللي هو جوج، وبالنسبه لشهر 3 حتى هو بحال بحال، يعني 16800 مقسم على 6 غتعطيكم 2800. هذا بالنسبه للديكيسمون دي زوطخ شارج. ندوزو للديكيسمون ديال التي في. بالنسبه للتي في طريقه سهله باش تحسبوها، هي كتاخدو طابلوات اللي قبل، كتاخدو منهم هذاك السطر الاخر مزيان وكتنقلوه بهاد الطريقه. مثلا بالنسبه لهذا منين خديتو من هاد السطر مزيان. هذا الا لاحظتوا هذا بودجي دي فونت، هذا بودجي دي فونت خديت منه هاد السطر ياك ونقلتو في هذا البودجي ديال تي في فاكتوري. بالنسبه لتي في ريكوبيرون هاد لي مونطون اللي كاينين هنا شوفوا ديالاش ديال لي زاشا ياك، يعني غنمشي للطابلو ديال لي زاشا، ها هو الطابلو ديال لي زاشا وغناخد منه تي في ريكوبيرون. نفس الا لاحظتوا هنا عندكم نفس القيم ياك، ها هما كاينين. بالنسبه لي زوطخ شارج حتى هو غنمشيو للطابلو ديال لي زوطخ شارج. فوالا في الطابلو ديال لي زوطخ شارج عندكم هادي مزيان، ها هي 2800 فوالا في الشهور كاملين. خدينا هادو نقلناها في هاد السطر. وهنا عندنا واحد العنصر اخر اللي هو كريدي دو تي في. ديما واحد الحاجه ردوا ليها البال بالنسبه للبينو القديم، شوفوا ياك ما عندكم شي قيمه ديال كريدي دو تي في، يعني اش تي في كتسالوها نتوما للدوله صافي. نرجعوا للبينو ولا نتحققوا من هذا الشيء. نشوفوا البينو هانتوما الا لاحظتوا هنا ايتا ديبيتور، في هاد ايتا ديبيتور اش كاتبين هنا المعلومه جوج، كاتبين هنا كريدي دو تي في. الا لاحظتوا هنا مكتوبه كريدي تي في. شحال المجموع؟ 10000 درهم. يلا ناخذوا 10000 درهم ونحطوها في شهر واحد مزيان. يعني هاد 10000 نعاود هاد 10000 درهم كريدي تي في نتوما كتسالوها الدوله، يعني في شهر واحد خاصكم تطالبوا الدوله انها تردها لكم. هيا دونك مشينا لشهر واحد وحطينا هاد 10000. دابا نحسبوا تي في. شنو هي تي في؟ هي تي في فاكتوري ناقص تي في ريكوبيرابل على لي زاشا على لي زوطخ شارج، وما تنساوش ناقص كريدي تي في. نعاود تي في فاكتوري ناقص تي في ريكوبيرابل على لي زاشا لي زوطخ شارج لي زيموبيليزاسيون كاع على تي في ريكوبيرابل اللي عندكم خاصكم تحيدوها ياك، ناقص كريدي تي في القديم يعني ديال شهر 12 عطاني 83466.67. هادي سميتها اش؟ تي في ديكلاري، يعني ديكلاريتو هاد التي في في خر الشهر. امتى غتخلصوها الشهر الجاي قبل من 20 في الشهر. ندوزو شهر جوج، عندكم 128266.67 هي تي في فاكتوري، غتنقصو منها هاد الجوج
مزيان. والكريديت تي في راه ما عندناش. علاش؟ الا لاحظتوا هنا الشهر اللي فات كانت عندي 83466، يعني اش هذه تي في دو، مابقاش كريديت تي في. صافي. امتى كنلقاو كريديت تي في؟ الا كانت تي في دو نيجاتيف، الا كانت سالبه، الا كانت عندنا واحد القيمه سالبه في تي في دو. يلا نشوف الريزولتا. كما قلنا هذا فيه الزيرو. مزيان. كيعطينا 98,266.67. هذه ديكلارات فخر شهر جوج. امتى غتخلصوها؟ غتخلصوها في شهر 3، وتوجور وديما قبل من 20 في شهر. ندوزو التيفيا ديال شهر 3. تيفيا فاكتوري ناقص تيفيا اش ريكوبيرابل على لي زاشا، على لي زوطخ شارج، على لي زانفيستيسمون إلا كانوا. وهنا لا لاحظتو كريديت تيفيا تا هو ما كاينش. حيتاش علاش؟ في الشهر اللي فات، هانتوما الشهر اللي فات خلصنا تيفيا، يعني ديما ردوا البال. ياك راه كيكون عندكم يا كريديت تيفيا يا تيفيا دو، ميمكنش تجمعوا بجوج. صافي. إلا كانت عندكم تيفيا دو راه مكاينش كريديت تيفيا، وإلا كان عندنا كريديت تيفيا ميمكنش تكون تيفيا دو. دونك شحال لقينا بالنسبة لشهر 3 لقينا 70,633.34. هادي متى غتخلصوها في شهر 4، وشهر 4 راه داخل البينا، يعني أنا ما غنخليوش بيه. يلا ناخد دابا لا تريزوري. بالنسبة للتريزوري اش كنديرو؟ أول حاجة غنخدمو على داكشي اللي درنا في الطابلوات اللي فاتو. هادو هما العناصر اللي كنا درنا في الطابلوات اللي فاتو، ياك؟ مزيان. عقلوا على هاد السطور. صافي. السطور الاخرين راه غنخليهم حتى الاخر باش نخدم عليهم. بالنسبه لي فونت منين جبنا هادو منين جبناهم من السطر الثاني ديال الطابلو الاولاني. هانتوما عقلوا على هادي 635,200 الاولى. هانتوما غنمشي للبيدجي دي فونت. ها هي شفتوها 635,200 769,600 و 817,600. هذا السطر الاول. هانتوما هادو كتنقلوهم كيما هما، ياك؟ ندوز لي زاشا. مزيان. هاد لي زاشا إلا مشينا للطابلو ديال لي زاشا، هانتوما السطر قبل الآخر راه فيه نفس القيم. مزيان. ناخد السطر اللي تابعو لي زوطخ شارج، تا هو غتمشيو للسطر قبل الآخر ديال لي زوطخ شارج. فين هو هذا؟ ها هو الطوطال، وكتنقلوه في هاد الطابلو. غنمشيو للتيفيا حتى هي نفس الملاحظة. هانتوما مشينا للتيفيا، ولكن هاد المرة السطر الآخر، لأنو علاش؟ السطر قبل الآخر كنديرو فيه ديكلاراسيون، والسطر الآخر هو اللي كنديرو فيه الخلاص، يعني البيمون. صافي. اش كيهمنا حنا؟ كنسميوه بودجي دي زونكيسمون، بودجي دي ديكيسمون، يعني الحاجة اللي تخلصنا فيها في الواقع، والحاجة اللي خلصناها في الواقع خاصها تكون ياك واحد البيمون اللي هو حقيقي أو لا غير. دونك هاد السطر الآخر ها هو نقلناه هنا. مزيان. وكيعطيكم العناصر الأولى ديال البودجي ديال لا تريزوري. دابا بالنسبة لا سويت ديال الطابلو غتاخدو لي زونكيسمون. ها هما لي زونكيسمون غتلاحظو هنا كاين لي فونت بوحدهم، ياك؟ ها هي راه مسبوقة بزائد. هادي غتنقصو منها لي زاشا، غتنقصو منها لي زوطخ شارج، وغتنقصو منها التيفيا. صافي. نعاود لي فونت ناقص لي زاشا ناقص لي زوطخ شارج ناقص التيفيا. اش غيعطينا؟ غيعطينا هادي، غيعطينا التريزوري ديال شهر واحد، التريزوري اللي درتوها غير في شهر واحد. دابا نشوفو شحال غيبقى عندكم، اش غيبقى عندكم في فخر الشهر. بالنسبة لآخر الشهر، ياك؟ خاصكم تاخدو لا تريزوري اللي كانت في أول الشهر
ها هي لا تريزوري اللي كانت في أول الشهر اللي هي 1,160,000 مليار، هي 1,160,000 درهم. منين جبنا هادي؟ شوفوا هنا عندكم لا بونك، شحال كاين في لا بونك؟ 1,160,000 درهم ياك. وشوفوا التريزوري باسيف عندك وتنساوها ياك. التريزوري باسيف إلا لاحظتوا هنا ما كاين والو، هانتوما هنا ياك ما كاين والو ياك. هانتوما التريزوري باسيف ما عندنا والو، هنا فيها زيرو. دونك اش كنديرو حنا؟ هادي أول تريزوري كناخدو تريزوري أكتيف ناقص تريزوري باسيف. مزيان نأكد على هادي أول حاجة كديروها هي تريزوري أكتيف مو تريزوري باسيف اللي كاينة في البيلون القديم وكتحطوها هنا صافي. دابا هادو لي فونت ناقص لي زاشا ناقص لي زوطخ شارج ناقص تي في اللي هما لي زونكيسمون ناقص لي ديكيسمون، هادو حسبناهم ياك. شحال عطاونا؟ عطاونا 949,600. اش كيبقى دروك؟ اش غيبقى عندكم في آخر الشهر؟ كناخدو هادي غتلاحظوا هنا هذا سميتو واحد ياك، وهذا سميتو 6 ياك. شوفوا هنا 7 شحال غيساوي؟ 7 اللي هو 1 زائد 6، داكشي اللي لقيتو في هاد السطر الأولاني زائد داكشي اللي لقيتو في هاد السطر ياك 6. مزيان غيعطيكم لا تريزوري فينال أو لا تريزوري نات اللي هو هذا 2,109,600. مزيان دابا هاد القيمة هادي اللي كانت عندكم في الاخر ديال شهر واحد غتردوها للأول ديال شهر جوج. مزيان هادي بقات عندكم في الاخر ديال شهر واحد، يعني راه هي اللي غتولي في الاول ديال شهر جوج. ومن بعد تاني كتحسبوا ياك بالنسبة لي فونت ناقص هاد 3 باش يعطيكم هاد المونطون صافي. وهاد المونطون إلا لقيتوه غتزيدو على هذا اللي كان في أول الشهر غيعطيكم هاد الطوطال صافي. هاد الطوطال هو التريزوري ديال الآخر ديال شهر جوج. مزيان وهي اللي غتولي التريزوري ديال أول شهر 3. نمشي تاني شهر 3 نحسب لي زونكيسمون ناقص لي ديكيسمون. اش عطانا التريزوري ديال الشهر اللي هي هادي، وهاد التريزوري ديال الشهر غتزيدو عليها التريزوري اللي كانت عندكم في أول الشهر. اش كيعطيكم هاد التريزوري فينال. مزيان يعني التريزوري اللي كاينه في الاخر ديال شهر 3. وبطبيعة الحال هاديك التريزوري راه هي اللي غتولي في البيلون الجديد أولا في شهر 4. إذا هادو هما المراحل اللي كنتبعوهم باش نعمرو بودجي أولا لو بودجي دو لا تريزوري صافي. حاولوا تحترموا غير هاد المراحل وراه ما عمركم ما تلقاو مشكل في هذا في المادة ديال البودجي. يلا بالتوفيق للجميع. وإذا ما كانتش إذا كانت شي حاجة ما واضحاش مزيان ياك راه يمكن لكم ديروا لي الكومونتير تحت من هذا الفيديو باش نبقى نجاوبكم على الأسئلة اللي ما فاهمينش. بالتوفيق. Merci d'avoir suivi la chaîne Afrouco FPPT. شكرا لكم على متابعة قناة أفروخ OFPPT.